ندوي على السلامة. غادي نهضر على مجموعة من الأشياء اللي طبعت 2019. دونك غادي نبدا بلو بيزنس ديال الخدمة. دونك سيت اون اني شوية لي ديفيسيل، حيتاش العام الفايت كان لو بري لي بري ديال البابي، يعني الثمن ديال الورق طلع بزاف. دونك لو ريزولتا ديال لو سيت ما كانش مزيان. هذا العام بدا كينقص، دونك حنا بدينا كنريكوبيرو واحد شويه، ولكن مالوروزمون كوم عارفين حنا في لو سيت عندنا ثلاثه ديال لي سيكتور اللي هما كبار. لاغريكول اللي فيه جوج حوايج، اللي فيه لو سيتروس مع لي بريمور، و لاندستريال، وعندنا ليكسبور. دونك لاندستريال بخير ونوليني مع بحال ديما. ليكسبور مزيان، غادي ندوي عليه شويه في الاخر. في لي بريمور لاغريكول كاين مشكل، دونك الناس ديال لي ماشين و لي كوميرسو كلشي راه كيلاحظوا بلي بلوس دو كوموند هذا العام ديال لي بريمور، والحوامض ما كاينش، يعني لو سيتروس ما كاينش بزاف. دونك هذا لو تريمس هذا خايب بزاف. يعني الاشكال الاصلي جا من الليمون ما موجودش، دونك الحبه اللي كيقولوا لها صحاب الفلاحه ما كايناش. دونك لينا فيها العصا بزاف، دونك بارابور العام الفايت تقريبا ما كاينش بزاف. دونك ولكن قطاع الحوامض خدم مزيان، دونك ils sont en train de récupérer. ما غنوصلوش داكشي اللي بغينا، ولكن غادي نحاولوا ما امكن نديروا، يعني نديروا يعني المجهودات باش نحاولوا نريكوبيرو داكشي اللي مشى يعني في الحوامض. دونك كاين واحد ليفينمون مهم هذا العام، كان ديال ماي فيو. دونك توصلنا بلي ريزولتا ديال لونكيت ديال ماي فيو، سي لونكيت ديال لونغاجمون. Donc le résultat de le site Agadir, il a ma phrase comme donc c'est le taux de l'engagement est de 88%. يعني 88%. يعني le site de Agadir l'ensemble ديال l'employé ديالو كيقولوا بلي حنا on est engagé. اش لو تو انتو يمكن يكون 0 يمكن يكون 100. دونك حنا 88 مزيان. علاش كنقولوا مزيان؟ لحقاش لا موين ديال اي بي 77. دونك حنا كنقولوا كلنا بلي راه حنا بنسبه 88% اوني اونكاجي، يعني حنا راه مقاتلين مع الشركه، كل واحد في بلاصه ديالو راه مقاتل وكيدير المجهودات ديالو باش الشركه تحقق الاهداف وتوصل للمبتغى اللي فيه الخير ديال الشركه، اللي يساوي الخير ديال جميع الاطر والعمال ديال الشركه. اي دونك ملي حنا في 88 بارابور اي بي اللي 77، دونك حنا راه احسن من لا موين ديال الجروب. اي لو تو دو بارتيسيباسيون 100%، سيتادير كلشي شارك، وهذا رقم مميز جدا، لحقاش في لو تو دو بارتيسيباسيون موين في اي بي هو 92. دونك 100 من 92 مزيان. لو تو ديال لونغاجمون 88 من 77 ديال اي بي مزيان. دونك ما علينا غير نكونوا فخورين بكم وبالمجهودات اللي كديروا جميع باش نحققوا الاهداف ديال الشركه. كانوا دي زيفينمون اللي عاوتاني خدم فيهم الجميع. لي زوديت لا بي ار سي داست مزيان، دونك خدينا الكراد ا اللي هو احسن كراد في لا بي ار سي، دونك بقينا فيه. سي تري تري بيان، لحقاش باش دير ان ريزولتا مزيان راه ان ترافاي باش تبقى فيه، راه يعني داك لو ترافاي بقاو مانتونيو ديما يعني كيدار، دونك مزيان. دونك دوزنا ايزو 9001. دونك هذا العام داك ايزو اللي درنا هذا العام ماشي بحال ديال كندا، هذا العام سي اون ايزو مع لي فنلندي، ولي فنلندي قاصحين شويه. دونك لوديت ايزو داز مزيان، وخدنا لو سيرتيفيكا. دونك حتى هي كانت اون رياليزاسيون مزيانه. لو تروازيام اوديت كان ديال اف ام جلوبال اللي داز لا سومين اللي فاتت. دونك السيد جا دار لا تورني على قبل داكشي ديال لاسيورونس والعافيه، دونك دازت مزيان. دونك هاد ثلاثه ديال لي زيفيرمون نجحنا فيهم كلهم، وهذا الشيء راه فيه الخدمه ديال كل واحد. اي واحد كنبداو من الباب ديال لا سوسيتي ودخل دور في لي زون كلهم، كل واحد في بلاصتو اوديتا وتسول وجاوب.
لي زوزين كانوا نقيين، المسائل كانت مزيانه، وهذا كله ما يمكن يكون الا مصدر اخر ديالنا حنا بالعمال اللي كنمثلوا. كانوا عاود لو تروازيام ايفينمون اللي بغيت نهضر عليه سي لو ديشي. كما كتعرفوا اي بي خدات، ما غنهضرش على لي فالور، غادي نهضر على البيزنس. دونك لا بريوريتي اون هي لو ديشي. لو ديشي ملي كنقولوا لو ديشي ماشي الزبل، لو ديشي سي كو اي حاجه كتلاح كتسوى الفلوس كتسمى لو ديشي. يعني داك المول لاكور ملي كيبريباري لاكور ديشي، البابي ملي كيهبط لابوبين وكيخدم بها سي دو ديشي. ملي كان برودوي شي حاجه سي دو ديشي. ملي كنريقل بواحد العدد ديال لي بلاك لي زايد سي دو ديشي. دونك ملي كنقولوا لي ديشي، لو ستوك ملي كيدار وما كناكلوش كيشيط ليا في الاخر كيتلاح سي دو ديشي. دونك لو ديشي مسؤولين عليه كلنا، يعني من السيد اللي كيدير لا ديسيزيون باش كيشري لا ماتير حتى كيدوز في الدوندولوز كيتكونسوما كيتليفرا هادشي كله سي فيه المجهود ديال كل واحد. وكنقول كل واحد لحقاش فريمون ديال اي واحد في الماكينه دار يقدر يعاون كوم يقدر يهرس. دونك سي اون بريوريتي اون. وهاد لا بريوريتي دونك العام فايت كنا في 9 فاصله شي حاجه، هاد العام دونك 9.52 بالضبط. هاد العام لحد الان في لو ديشي حنا في 8.58. هاد 8 هذيك كتقول لك البوبينه ملي كتشريها كتوزن 2 طن. دونك 92% ديالها كنبيعوه كنستغلوه، 8% هي اللي كتلاح سواء عند البوبين سواء عند لوندولو سواء عند لا ترانسفورماسيون سواء كيردها لك. المهم 8% اللي كتلاح، الباقي داخل عندنا. دونك الا كاين يوزين خايب ب 10 11 12، كاين اللي عنده مزيان كاع بزاف 6.5. حنا 9.5 العام الفايت، 8.5 هذا العام، راه حنا مخيرين. دونك مزيان زعما ملي كت دونك ملي كتكون لاميليوراسيون كتكون شي حاجه مزيانه. وهاد لاميليوراسيون عندنا حنا الي دو بريسك 1%. دونك 1% راه ماشي، راه الا بحثي غير 0. دوك يمشي كيمشي. اوكي. دونك كما قلت لكم باش دير لاميليوراسيون من 9.5 حتى ل 8.5 راه كبيره بزاف، وحتى هي بالمساعده ديال الجميع. برينسيبالمون لا ماتير بروميير، صحاب لوندولوز، لا ترانسفورماسيون، لا جيستيون دي ستوك. دونك كلشي خدم، وهذه سي ان بورسونتاج من لي بورسونتاج الكبار اللي حنا حتى هو كنفتخروا به. بقى ليا ليكسبور. كما كتعرفوا لي زاكتيفيتي اكسبور اللي كونسيرني بهم بزاف سي لي كومبيني بزاف، مي حتى لا ديرو كيخدموا. دونك ليكسبور هذا العام عندنا واحد لو تشالنج كبير بزاف من عند صحاب ليكسبور على قبل لا باليت. كما كتعرفوا ليكسبور كنصيفطوه للكوت ديفوار والغانا والكامرون وهذا، وكاين واحد الباطو اللي كيجي كل سيمانه خصو يدي ديك البركه. ديك البركه كتلعب بين 1500 حتى 2000 باليطه في السيمانه، ماشي سهله. وحنا في لو سيت عندنا كتمثل لنا من 20 حتى 25، ما تمر 30% من لو فوليوم دو السيت. دونك لو ان تير ديال لو فوليوم دو السيت سي ليكسبور. وليكسبور في واحد المنافسه ما نقول لكمش شرسه جدا، يعني كلشي كيعطي لي بري. الباطو جاي من فرنسا، دونك السيت اللي يقدر يعطيه الكارتون مزيان غادي يشري عنده ثمن مزيان وكارتون مزيان. يعني من هنا كيديماري من فرنسا كيدوز على اسبانيا البرتغال، هنايا فين ما لقى شي وزين مزيان يعطيه غادي يوقف عنده. دونك الحمد لله اليوم حنا ولي زيسبانيول اللي خدامين لي ميور او نيفو ديال لا كاليتي برودوي هما حنا. دونك حنا كنميتريزيو لا بارافين وكنميتريزيو معاهم لي بروغرام مزيان، كنحترموا معاهم لي زونغاجمون. كان واحد الاشكال كبير مع لي باليت بوا، دونك والحمد لله السيت دونك دار واحد لا رياكسيون مزيانه. دونك حطينا سيستم هنايا من من لو كونترول ديال لي باليت حتى كيتحطوا في لي كونفويور، حتى
دونك حتى كنوصلوهم للمرسى لو كونترول عاود صحاب ليكسبيديسيون. دونك كلشي خدم مزيان في هذا لو دوسي. لي زاشا ما نساوهمش. دونك بدات لا كونسيومسيون ديال لي باليت وهذا لحقاش وصلنا لواحد لو نيفو ديال سواء نقادو لي باليت بوا سواء يحيدونا. دونك سي وكما قلت لكم باش تحيد 30% ولا 25 ديال الاكسبور غيكون عندها واحد المفعول اللي خايب بزاف على الفوليوم وعلى لي ماشين وعلى كلشي. دونك اونكور اون فوا برافو. دونك ملي كيكون عندنا ان تشالنج راه كنوصلوا الحمد لله. دونك بقاو لنا واحد بعض الاصلاحات لو سيت خدام. دونك الزفت اللي دار هنا على قبل لي كلاب لا فيراي غادي نخدموا عليه هاد لي دومون اللي يجي باش عاد تقاد وتنقى. بعض المرافق بحال لي تواليت بحال لي مرافق عموميه مشتركه ديال الشركات كاينه في البروغرام غادي تقاد. سي فري لو بودجي ما كيكفيش لكلشي ولكن حنا غاديين وحده وحده. كاين ان بلون دي لي انفستيسمون يعني الشركه حاطه بروغرام باش انفيستي برينسيبالمون في 4 سنين اللي جايه في دو ماشين. واحد لو كومبيني جديد اش كيو بي يعني هذا وواحد لو ديرو جديد. دونك ديرو او كومبيني ملي كنقولوا دو ماشين جداد سيتادير بغينا نطلعوا بغينا نزيدوا في الفوليوم غنزيدوا الناس اتسيتيرا. دونك ملي كنقولوا لي زانفيستيسمون يعني حنا يعني راه بغينا نزيدوا لقدام ونكبروا اكثر. وملي كنقولوا انفستيسمون كنعاودوا نهضروا على ماي فيو على لي زونغاجمون. دونك الناس اللي كياخذوا لي زانفستيسمون هما الناس اللي كيتونكاجاو على شي حاجه وكيديروها. عطيتك لا ماشين عطيتك لو كومبيني اش كيو بي في 2013 خدمتيه مزيان. عطيتك لوندولوز في 2013 خدمتيها مزيان. كملت ليك في 2017 خدم داكشي مزيان برافو. دونك الى طلبتي 2021 غادي يعطونا عاوتاني لو ديرو. الا طلبنا غادي ناخذوه. دونك علاش؟ لحقاش عندنا ايكيب عندنا الناس اللي الحمد لله الا بغينا نديروا واحد الحاجه كنبلانيفيوها وكنديروها وكنوصلوا ليها جميع. شكرا. بقى لنا واحد ديرني بوان اللي هو الموضوع الاساسي اللي هو لا سيفتي. دونك السلامه. من بعد عامين ديال دوك الزيرو اكسيدون هذا العام مالوروزمون نقولها كنا خايبين. دونك عندنا 12 اكسيدون اونريجسترابل تدير حادثتين. دونك الحادثتين بجوج في واحد البلاصه في واحد لا ماشي شنو هذا. ولكن مقيده علينا جوج حوايج ما عندنا ما نديرو. بالنسبه لنا في لو نيفو دو سيكوريتي اوني دونك خايبين كلها. دونك المغرب فيه 3 لي زاكسيدون جوج عندنا. دونك حنا ديما كنقولوا ملي كنطيحوا ما نبقاوش. دونك غنطيحوا نوضوا نعاود نكمل. دونك هادشي درنا. دونك طحنا ولكن درنا دي زاكسيون دو زاكسيدون في الراس. دونك الناس كلهم كلاو الضربه في الراس. اوروزمون ماشي شي حاجه اللي خايبه بزاف ولكن كتبقى الانسان تقاس فيه غير شي حاجه راه خايبه. دونك زدنا ان كاسك باش نبروتيجيو التيت. دونك في الاخر باش نكملوا نبروتيجيو اي لو بيي لي مان لي غون نضرب لي زوغي بقاتنا التيت احنا زدناها. ونشوفوا اناليزيو بالنسبه لكم. حنا كندعيكم هنا في لي زو بي اي. دونك اللي عنده شي ملاحظه بغى يزيد شي حاجه نزيدوا شي حاجه قدام شي حاجه غادي تبروتيجي مرحبا ونسيوها. الا خدامه نزيدوها ما كاينش مشكل. ولي زو بي باش خدامين دابا نضادر الكاسك الليغو هذا كنحاولوا نجيبوا احسن ما كاين في السوق بلا ما كنشطروش. علاش؟ لحقاش هادشي كيلبسوا العميل ديالنا. اللي العميل ديالنا عندنا في البلاصه اللي خصنا نحطو فيها هي هذيك. غنجيب له احسن ما كاين باش هو يخدم احسن خدمه ومرتاح ومقاد ومزيان. واللي عنده شي ملاحظه شي كاسك احسن شي نضادر احسن شي ليغو احسن مرحبا. حنا ما عندنا حتى شي مشكل. دونك نتناقشوا ونجربوا وها اذا كان مزيان نجيبوه ما كاين حتى شي اشكال. ودونك خدمنا عاود على لي ماشين. دونك لي ماشين كلهم شفنا الاشكال اللي كان وقع. السيد كيبغي يجمع واحد الحاجه تحت في الارض كيجمعها كيهز الراس كيتقاس اولا كطيح عليه شي حاجه. دونك اللي دار في لي ماشين كلهم راكم شفتوا دارت ايكيب 76 اكسيون ترياليزا منها شي 56 باقي 20 ولكن غادي. دونك اللي شاف لي كومبيني كاع لي سو لي كونفويور اي بروتيجي كنحاولوا دونك نديروا اي حاجه اللي كتخلي الخدام ديالنا يبقى بصحه وسلامه ويمشي يرجع عند وليداتو بلا مشاكل.
اي فينالمون جاتنا اول البارح ان اكسيدون في لي زيتازوني عاود. دونك هذه الميريكان اللي الناس عندهم داكشي هذا مسيكوريزين وكلشي مزيان وهذا. ان شاريو اليفاتور كلارك ضرب واحد في اون زون، دونك هرس ليه لا سوفي ديالو، دونك سي ان اكسيدون لايف. دونك ملي كنقول هادشي سيتادير الا درنا لا سيكوريتي اليوم وخدمنا على داكشي وكنبانو زوينين، هادشي خصو يبقى ديما ويوميا والليل والنهار والبوست الصباح وديال العشيه. لي زاكسيدون ما تيوقعوش ديما، كيوقعوا مره في عامين في 3 سنين. احنا كادير عندنا واحد 3 سنين بدينا كنتيقوا جاو اونا جوج. هاد الناس هادو راه شي 5 سنين ديال زعما لي زاكسيدون ما كاينينش. ملي جا ان اكسيدون لايف، واحد الحاجه اللي ما خصهاش باقي تقال في اي بي كاع. كلارك كضرب واحد ما خصهاش باقي تقال بالنسبه لهم هما، ما خصهاش تكون، لحقاش كلارك خصو يكون لا زون ديالو ديفيني، ما ندخل عنده ما يدخل عندي. دونك البلاصه عافاكم اللي فيها كلارك ما عندي ما ندير بها وما عندي ما نخدم تمايا، الصف اذا طبقات واحد لا بروسيدور ديال ان بيرمي يحبس الكلارك خرج يدخل عاد ندخل ندير داكشي غندير وغنخرج ونعاود نعطيه الاذن باش يخدم. من غير هادشي حتى حاجه اخرى مقبوله، وحتى حاجه ما زربانه، حتى حاجه ما غاديش تزرب. ما كايناش شي حاجه اللي غتقول لها تخليني خصني نزرب باش نبيع. حنا كنليفريو على 24 ساعه، ما ساليناش اليوم حتى وكنغدا، ولكن باش ندخل راسي في الخطر باش نليفري هذا ولا باش ندخل نزرب هادشي راه. دونك حادث لايف امريكان، دونك سي باغون. دونك الا كانوا هما كيفتخروا بلا سيكوريتي وهذا، دونك لا سيكوريتي سي ان ترافاي دو شاك جور. خصني نكون فيها ديسيبليني اليوم وغدا وبعدو، واللي شاف شي حاجه خصو يقولها. وحنا باش تشيع الثقافه ديال السلامه شنو درت اي بي؟ درت البروغرام ديال لي سو. دونك كنسو هو واحد لو كونترول، كان اوبسيرفي صاحبي اش كيدير. دونك الا بان لي دار شي حاجه ماشي هي هذيك او نيفو د سيكوريتي، خصني نقول ليه وهو خصو يتقبلها. دونك هادشي الا صحنا، الا صلحت 400 كومبورتمون في النهار، باليتا في بلاصه ماشي هي هذيك، داز من طريق ماشي هي هذيك، دار شي حاجه ماشي هي هذيك، دخل ماشي بلا ما يدير هادشي راه كثير. دونك اللي الا صلحنا غير وحده في النهار، جوج 10، راه الهدف هو نصحح والاخر يتقبل وصح. ملي تولي عندنا هذه غتولي عندنا ثقافه بيان سور كتصاوب على عيمان، ماشي غنجي اليوم وغندير غدا غادي نبدا. وكنقول اليوم راه حنا الحمد لله من 2010 حنا كنتحسنوا، ولكن هذا الشيء خصو الانسان اللي قال له شي صاحبو شي حاجه خصو يتقبلها. اور داكشي ديال لي سونكسيون وغادي ندير لك ما عنده ما يدير لك، ما عندي ما ندير لك، ديك السلامه ديالك وديالي. دونك حسن نقول لك تقبلها منيش غير تولي هذه مساله الثقافه صافي. كيولي الانسان براسو كيحشم يدير هذا، حقاش غادي يشوف كلشي غيقول ليه لا. دونك هاد لي سوا هادو ماشي ضروري نعمر ديك الورقه، هذا هو الهدف. نعمر الورقه غير باش كنقولوا للناس الا وقعت شي حادثه وشي تحقيق كنقولوا راه الناس راه اونجاجين وكيديروا لي سوا ها هو. ولكن الهدف الحقيقي من مورا هذاك الشيء هو كونترولي. شوف صاحبك يقول لك ها بيناتكم راه ما كاين لا شاف لا طلع لا انت وياه في لا ماشين، صلح ليه يصلح لك. الا حصل عليك شي حاجه يقولها لك انت رجع اوكي كنطور. وهذاك الشيء كنعاود ناكد راه ما كينقص ني من لا برودكتيفيتي ني من الاحترام ديال حتى واحد، ني من هذا ني من هذا. سي دي شوز اللي في الاسلام كاينين. الا شتي منكر بدلوه صافي بيديك ولا، ولكن بدلوه. دونك هذا الشيء اللي غادي يخلي الثقافه ديال لا سيكوريتي عندنا تولي وغير تولي. وراه الحمد لله راه كاينه. فاش ديك اليوم اللي كيجيو من برا لي فورنيسور كيدخل انا تيقول لك راه صاحبي هذا الشيء مريض عندكم مزيان. انا هذا الشيء كيفرحني الا قال لي مريض عندكم مزيان. باش كيبغي يدخل كيقول ليه اي واحد تيقول له اش كدير تما رجع انا ممنوع هذا دونك الناس كلهم معاونين. عرفكم من قبل يقدر يدخل واحد من الباب ويدير اللي يبغي يقول لك ما عرفت. اليوم كنديروا دي تيست ديال هذا وما ديال هذا وما الانسان كيدخل مع الباب كيتحبس دغيا. دونك مزيان عندنا واحد الثقافه خصنا نزيدوا عليها. الثقافه راه الدرجات، وهذا الشيء اللي بغينا حنا. فينالمون عندنا واحد المشكل اخر. دونك ملي كنسمعوا بالسلامه ديما واحد الهضره في الاخر كتقال، انا كنسمعها بزاف، هي كلمه معقوله ماشي خايبه ولكن كاينه.
دونك كنبداو نهضروا على السلامه وعلى سيكوريتي، طبق لو زي دو اس لو ام او اس هذا لي باساج لي بانو سيكوريتي، وفي الاخر اش تنقولوا هادي واخا داكشي كله راه اللي بغى الله هي غادي تكون هادي ديما كتبان وسمعتها بزاف وهي معقوله زعما ماشي معقوله، في الاخر اللي بغى الله هي اللي انت غادي تكون، ولكن فيها مغالطه. دونك سمعتها من عند بزاف الناس ملي كتقول لي هذا علاش كيقول لك راه في الاخر في الحقيقه راه واخا دير اللي درتي في الاخر الله غادي بغات تكتب لك واحد الحاجه راه غادي توقع. سي فغي اي سي فو، لحقاش الا كانت صحيحه دونك ما ندير والو اصلا. دونك علاش هادي فيها شويه الروحانيات، دونك فيها شويه الدين وشويه هذا، لحقاش باش تفسرها فيها شويه خصها تفسير. وباش نفسر هذه المساله دونك معنا اليوم استاذ، دونك استاذ جامعي وعضو ديال المجلس العلمي ديال انزكان، اللي غادي يهضر لنا. درنا مع هذا العام موضوع ديال السلامه في العمل. العام الفايت كان دار لنا دكتور قص واحد المداخله من الجانب الطبي ديال هذا، عاودنا على التاريخ ديال السلامه في الطب ولي زاكسيدون اللي كيجيوهم وداكشي اللي كيوقع وفين كنا وفين وصلنا. دونك هذا العام اختارينا نشوفوا عاود من الجانب التوعوي اللي غادي نشوفوا حتى من المنظور الديني، غنلقاو باللي راه لي فالور ديالنا داكشي اللي كتقول لا سوسيتي في الشركه ديروا هادي وردوا البال مع هادي، ولا سونسيبيليزاسيون ريسبكتي فيها داكشي كله. دونك في الدين ديالنا كنعاودوا نلقاو لا ميم شوز، ما كنلقاوش شي حاجه زعما مختلفه. دونك هكاك علاش غنخليكم مع الاستاذ واحد اون دوميور اللي غادي يهضر لنا على هذا النقاش وهذه المغالطه بين يعني بين المكتب وبين شنو خصنا نديرو حنا باش نحميو راسنا. وشكرا.